انا يضحك على واحد، انا ويضحكوا عليا. هذا ربي خلقه، يقولوا محسن انت قصير وشو انا طويل انت قصير وما تشبه والو. زعما ما نزعفش والله ما نزعف. قصير قصير ولا قصير، نقول هذا امر الله ربي وخلق، هاي 60 سنة في عمري، بصح ما خليه بينه وبين مولاه. كل واحد كيفاش خلقه ربي، خلق قصير، خلق طويل، خلق سمين، خلق الضعيف، ولا كل واحد كيما صوره. يقول يا شو كيفاش حالتك، شو كيفاش، شو كيفاش داير. ربي خلق الغني وخلق الفقير، بصح ما نزعفش. كاين عباد ولا غير يضحكوا عليا normal، خليه يضحك على روحه. ربي يهدوهم، ربي يهدوهم، ربي كي خلق الدنيا كل واحد كيفاش صوره. انا المرة تاعي جبتها شوية على حسابي، كاين القصير كاين طويل، كاين دوك انا نجيب مرة طويلة، جبت المرة على حسابي normal.